السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة عالم مريم للطبخ. اليوم غادي نحضر معكم وصفة جديدة وفيديو جديد. اليوم غادي نقترح عليكم فطائر كيجيو لذاذين بزاف والطريقة جد سهلة. تابعوا معايا المكونات وطريقة التحضير. اول حاجه غادي نبدا بها هي تحضير الكريمه. غادي نحتاج عندي بيضه هنايا وحده، 2 كيسان ديال العنبه بالحليب عامرين بالحليب، 2 معالق كبارين ديال النشا، 3 معالق كبارين ديال السكر وساشي ديال فاني. غادي نجيب واحد الكاسرونه غادي نوضع فيها البيضه وغادي نزيد عليها السكر وغادي نضيف عليها ساشي ديال فاني وغادي نزيد عليها 2 معالق كبارين ديال النشا. غادي نخلط مزيان حتى ما يبقاوليش هذوك الحبيبات. عاد غادي نضيف عليهم 2 كيسان ديال عنبه الحليب وغادي نعملهم على نار مهيله. غادي نخليهم على بوطه وانا كنحرك فيهم حتى تعقد لي الكريمه ديالي. وهذا هو القوام ديال الكريمه، نتوما كما كتشوفوا كتجي عقده. دابا غادي نعملها في واحد الزلافه وغادي نغطيها بلاستيك غذائي وغادي ندخلوها للثلاجه حتى تبرد وتعقدنا. هي هذيك ما بين ما نحضروا العجينه ديالنا غادي تكون بردت. هذه الكريمه كتجي لذيذه بزاف، غادي تجربوها وغادي تعجبكم. في مكونات ديال العجينه ديالي عندي هنايا كاس العنبه المدافي يكون دافي شويه، وعندي 80 مليلتر ديال الحليب، كاس ديال العنبه ماشي عامر يكون حتى هو دافي. عندي واحد بيضه غادي ندي لها غير البيض ديال البيضه وغادي نحتفظ بالصفر ديالها. الصفر ديالها هو اللي غادي نزين بهم الفطائر ديالنا. عندي 2 معالق ديال السكر كبارين، عندي واحد شويه ديال الملح، واحد ساشي ديال الفاني ومعلقه كبيره ديال الخميره د الخبز و4 معالق كبارين ديال الزيت النباتيه. ودابا غادي نبدا في العجينه ديالي. غادي نعمل الحليب هو الاولاني 80 مليلتر ديال الحليب وغادي نضيف عليهم الخميره، ملعقه كبيره ديال الخميره، وغادي نضيف عليه المدافي، كاس ديال المدافي، وغادي نزيد عليهم ساشي ديال الفاني والسكر، 2 معالق كبارين ديال السكر. وغادي نخلط الكل مزيان باش تفاعلنا هذا الخميره مع المدافي والحليب دافي. وغادي نزيد عليهم الزيت وغادي نضيف عليهم بيض ديال البيضه، والصفر غادي نخليه جانبا حتى الاخر. غادي نضيف الملح وغادي نعمل الدقيق. عندي 400 غرام ديال الطحين هنايا، ما يعادل 4 ديال الكؤوس ديال العنبه يكونوا عامرين بالطحين. غادي نضيف الكاس الاولاني غادي نخلطيه بالخلط اليدوي وغادي نضيف الثاني والثالث وغادي نجمع العجينه بيدي. غادي نجمع العجينه بيدي حتى نحصل على عجينه تكون رطبه وغادي ندير لها واحد 2 دقائق وغادي نخليها حتى ترتاح واحد نصف ساعه. بعد ما اختمرت لي العجينه ديالي غادي نعملها دابا على سطح العمل وغادي نخرج منها 9 كويرات على حسب الرغبه ديالكم. بغيتوا تعملوهم صغارين او عملوهم كبارين، المهم انا خرجت الحجم متوسط، خرجت 9 كويرات. هنايا عملت الطحين على واحد اللوحه وعملت عليها العجينه ديالي. ودابا غادي نجبد هذيك الكريمه من الثلاجه وغادي نحاول نمعسها بواحد الفرشيطه حتى ترجع لي لينه. وعندي تما شويه ديال الزبيب غادي نزين به هاد الفطائر ديالنا. غادي نوضع الطحين على سطح العمل وغادي نجيب العجينه وغادي نطلقها بالمدلك
حتى نحصل على هذا الشكل هذا. دابا غادي نعمرهم بواحد معلقه كبيره ديال الكريمه، وغادي نضيف عليهم شويه ديال الزبيب، وغادي نبقى نجمع في العجينه ديالي. غادي نبقى نجمع العجينه بهذا الشكل هذا من الجوانب، وغادي نكوروها، وغادي نكمل عليهم كاملين بهذه الطريقه هذه. دابا غادي نجيب الطاوه اللي غادي ندخلها الفران، غادي نعمل عليها كاغيط ديال الزبده، وغادي نوضع عليها هاد الفطائر ديالنا، وغادي نحاول نعملو مفرقين حيت باقي غادي يزيدوا يخمروا شويه باش ما يلصقوش مع بعضياتهم. هنايا غادي نحاول نضغط عليهم غير شويه، قرصهم غير شويه ماشي بزاف باش ما يبقاوش هذوك مكورين. وغادي نجيب واحد السكين، وغادي نعمل فيهم واحد 3 ديال الفتحات او 4. غادي نحاول نفتحهم كاملين. وغادي هذيك الفتحات غادي نخشي فيهم الزبيب. دابا غادي نجيب هذيك الصفر ديال البيضه، وغادي نزيد عليه معلقه ديال الحليب، وغادي نحركو مزيان، وغادي ندهن بهم هاد الفطائر ديالنا، وغادي نخليهم يرتاحوا واحد 10 دقائق، ونشعل الفران من تحت. غادي نخليهم مده ديال ربع ساعه يطيبوا، عاد غادي نشعلهم من الفوق يتحمروا لنا شويه ونخرجوهم، ومن بعد نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. وهذا هو الشكل النهائي ديال الفطائر ديالنا، كيجيو خفافين بزاف ولذاذين، الشكل مختلف. كنتمنىكم تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش في الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم.